معنا واحد من قاطني قرية ولا جبارة، إذا كان أمكن ربما نتحدث عن القرية وما تحتاجه هذه القرية في ظل المشاريع التنموية للنهوض بها. تفضل. Pour le moment, les problèmes كاع اللي كانوا عندنا هنا sont presque résolus، كاين 50% résolus، محلولين المشاكل عندنا. بينهم كاين قناة الصرف الصحي مديوره، réalisation تاعها قد نقول 100%. تلقى ال revêtement تاع les routes هذو principales، les artères صغار تاع الجبار تاع الدوار، راها في المشروع تاعها قد الانجاز، وراها تشوفي des entrepreneurs، même les équipements تاعها باش يديروا من 2 jours 3 jours يديروا très كاع revêtement تاعها. L'éclairage public satisfaisant كاع، les gaz d'hiver installés في الديار، l'eau potable كاين الحمد لله. Les problèmes واش تحتاجه المنطقة؟ واش تحتاج؟ المنطقة c'est pour le moment خصنا سكاني، كاين des logements منا، كاين واحد logements ruraux منا، كاين 200، بصح مازال يخص. وكاين واحد la fosse septique راه مليح، la fosse septique شوية دير des maladies telles que l'asthme، allergie pour les enfants، كلشي واعر. هذيك نسحقوا l'installation تاعها كنتو direct les eaux usées الواد ترقى تما كل ما هذوما. بالنسبة للمدرسة او الضوء؟ L'école كاين، l'école primaire كاين عندنا، l'école primaire satisfaisante كاع في الجبارة، l'école كاين، زيد شارع خذ. الضوء؟ الضوء؟ L'éclairage public كاين الحمد لله، même le président d'APC راه au courant تاع هذا ال problème، déjà راه présent هنا. Le sanitaire كاين. الترفيه مثلا، الملاعب الرياضيه؟ الملاعب الرياضية قالوا كاين stade ماتيكو، كاين projet تاع في l'étude، bureau d'études au niveau تاع الولايه. و le stade كاين ثاني واحد هنا دايرين تاع حسب القرية، وكاين واحد ماتيكو قالوا راهم projet. حنا سمعنا، كل moment سامعين بلي كاين ماتيكو غادي يديروه. Le projet راه au niveau تاع la DJS، وكاين ثاني في ال bureau d'études la ولاية. La réalisation حنا ما لعباش، نسمعوا le président d'APC هو يكون على باله، au courant de ça، هو على باله. طيب مدام. قرية عين تيموشنت، وطبعا في زيارة خاصة لهذا القرية، هي قرية ولاد جبارة. إذا كان أمكن ربما نتحدث على هذه القرية، كيفاش راك تشوفهم؟ عندك ما راك الجزائر بها من ناحية التهيئة، من ناحية التنمية، خاصة أنه رئيس الجمهورية أعطى الأولوية بضرورة النظر لمناطق الظل. هي على كل حال ولاد جبارة اللي كنت نعرفها بكري، كاين un changement total de 100%. بكري ما كان لا ماء لا ضوء لا les égouts، انا كان عندهم les fosses septiques، كل واحد عنده fosse septique في داره، مازالهم قاعدين les fosses septiques. Mais نهار اللي داروا l'assainissement، كملوا l'assainissement، بس كل واحد يخرج راه الحمد لله. Donc غادي تاع gaz de ville، gaz de ville داروا لهم gaz de ville، بصح كانت نقطة واحدة سوداء، الناس ما عندهمش الدار في الداخل، ما عندهمش يدخلوا gaz de ville، غالي والنظرة قبل تسقسوا. كاين اللي عنده les moyens دخل gaz de ville تاعها l'installation، وكاين اللي عندها بعيدة l'installation وعندها حوش قطعه تراب، ما يقدش يدخل ال gaz de ville ويدير les baguettes d'étain ويدير السودي باش يدخل حتى الكوزينة، ما عندهاش ال moyens، مازال قاعد في القرعة. الماء 100% عندهم الماء. انا كنت conseiller في la DE، كنت مسؤول في la DE في العامريه، وحضرت le réseau européen، وحضرت l'installation تاع ال compteur، راهم هنا 100%. l'antenne تاع تاردا راها واقفة معاهم، كيدير ما كاين مشكل معاهم. L'assainissement عاد كيديروا لهم عاد جديد، معاهم في l'assainissement راه مليح. L'éclairage il est en bon état، راه مليح. تلقى تحية بالك ما نهضرلكمش عليها ولا هذا السكاني، السكاني ما عندهمش les arrêtés، يقدموا domanial، خلي بالك ما عرفوش يهضروا كيما هكا، ما عندهمش، ما كاينش اللي عندها acte، acte notarié قال هذه سكان فيها باك. قال اللي بانين هذو كيما يقول لهم بانين، بالك داروا مع les domaines، شراو الارض من القوة القوة القوة، c'est domanial على la commune، هذو اللي عندهم. نعم، شكرا.